YouTube, please, when the stream ends, please, no copyright, just highlight and 2-3 seconds I stop the video, please. No copyright. Always, always when I do a stream and make the video, always copyright. Why? Just highlight. I know it's beIN Sport content. التحرك للكعبي، التحرك من اليمين، وصلت لأيوب، أيوب بسرعة، حكيمي في الانطلاقة وحدة يا حكيمي، وصلت على اليسار. واعرة من الخنوس. المراوغة. غير هو الخنوس هذه تعطل في la passe. والله دار dribble زوين، دار dribble واعر مقود، غير تعطل في la passe. شي مع دريبله مع كروش، هذاك ال joueur كان خصو يلعب نيشان passe في العمق الصباري نيشان. وحدة يا حكيمي. انتم شوف شوف شوف. وصلت على اليسار. مع دريبله هنا وهنا هنا هنا هنا، هاد la touche اللي زاد، انتم شوفوا، زاد واحد la touche، غير زاد ها. على اليسار. دفعها، ها هو يزيد واحد la touche دابا، انت شوف. المراوغة. اي زاد هادي، غير زاد كون طلق فيها la passe ما كانش غيهرب عليه بالون بهاد الطريقة وكان غيماركي الصبار، كنا غنماركيو في هاد l'action. هاد les actions الدراري راه خصهم يتماركاو، هاد les actions راه خصنا نماركيوهم ونسهلوا علينا الماتش اصاحبي. لا زالت مغربية في محاولة التسديد، سفيان على الريتم الآن المنتخب شيت la touche اللي زاد شو. المغربي. ابغى يزيد اصاحبي. فرق الجودة والإمكانيات بكل تأكيد يصب لمصلحة صلاح الدين خويا راك تقبا، مع احتراماتي ليك ولكن راك تقبا. المنتخب والله. المغربي هذه. حيت راه ما يمكنش هادشي هذا، هادشي ديال الدراري الصغار، هادشي اللي طرا لك هنايا ديال joueur amateur، لان تطلق passe longue وغتنقز ليها وغدوز من ظهرك وغيد اي يدورك وغيطلق passe l'arrière droit، l'arrière droit غيدير يسونطري وغدور ليه. مالك دري صغير؟ مالك bébé؟ على الجهة اليمنى. شي هاد ال dribble، هاد ال dribble ديال راسو غيسونطري ودفعها، هادي راه bébé، بان بحال bébé. هاي. تقود صلاح الدين سير. يضغط ديفيرن، العرضية. شو هاد بونو تا واش كيدير؟ مع هذا هو بونو معزاوه، ما عندنا ما نديرو. البداية لسان كرة. بونو معزاوه ديما كيدير شي كارثة بحال هكا. لمنتخب هادي راه شوف خاص الغدا ديالو. هايتي. خاص الغدا تكالي عليه كلشي، هاد البيت هذا ديال بونو. يتمكن جوزيف من تسجيل الهدف بعد عمل شنو هي هادي اصاحبي؟ شنو هي هادي؟ من دوبان. خرج ليها خودها اصاحبي، كان لسان اصاحبي طلع مليوح قبل الوقت. البدايات هذه المرة لهايتي. مشكلة والله حتى مشكلة هاد البيت هذا اصاحبي. هنا استخلاص الكرة في المساحة. والله حتى حكيمي كان مقود بزاف. الكعبي يطلب على اليمين وسط. شي لاحظت واحد الحاجه، ما صعبوا copyright في هاد coupe du monde، واخا هانتوما الشهرة ما مخلي حتى ثانية دوز، ثانية وكنحبس، ثانية وكنحبس، ثانية وكنحبس، ومع ذلك كنلقاو copyright. وقيلا غير التصويره ولا كيجدوا عليها copyright. ايوب الكعبي، العرضية. كعبي خويا سونطري هادي، مشي ضربها لبرا. على اليمين. واش كعبي هادي كان باغي يسونطريها ومشات لبرا؟ يقدر حيت راه اباه هو. وصلت الى اشرف، ايوب الكعبي. 100% كان باغي يسونطريها ومشات لبرا. العرضية. اباه والله حتى اباه، ولا كان ناوي يضربها. الا كان ناوي يضربها راه فكرة زوينه، راه ماشي خايبه، بغا يقول ال gardien. لعب بسرعة حكيمي، وصلت الى بلال. اي تخنوس واعر. خنوس. شو الخنوس اصاحبي؟ شو الخنوس فاش راه انت راه هذا ال poste دابا راه ما لعبش 11 بحال اللي لعب 10، كيجي عنده la liberté. راه واخا لعب 11 راه بيت يخلي ليه la liberté يطيح ال côté droit، يطيح الوسط. داكشي علاش نكون كنقول لك انا من الاحسن تلعبوا 10 باش يبقى قريب les côtés، يقدر يطيح اليمين، يطيح اليسار، كيف ما بغا. راوغ خنوس، راوغ خنوس، مر. واعر خنوس الله يتوب. مر مر. ابو الكروم هادي راه زكوك ما خلاكش تماركيها، شي كون كان زكوك شوية ناقص كنتي تماركي هادي خويا ابو الكروم، ولكن معلم انت من احسن les joueurs في هاد coupe du monde. ماشي مشكل، طيرتي القحبات تما ولكن ماشي مشكل، مقبولة منك ابو الكروم، والله حتى مقبولة منك. الا كان على ابو الكروم مقبولة منه. بزاف ترى بزاف. غير معقول يا اسماعيل. راه غير معقول اخويا باد، راه انت غير معقول، غير معقول وبزاف اخويا باد. غير معقول يا راه غير معقول، غير معقول. سيباري، كانت لديك فرصة للتعديل. يا هادي ما تضيعش اصاحبي، هادي ما تضيعش كاع اصاحبي. أشرف حكيمي، هيا كرة لإبراهيم دياز، دياز يحافظ عليها. زوينة ابراهيم دياز، دي منك زوينة. ممتاز، وصلت إلى حكيمي. هاي حكيمي جرين. المراوغة تخ هادي حكيمي علاش ما هز centre بحال هكا الطن لهنا، يهز الخنوس، علاش فضل يردها اللور؟ حيت غيردها اللور ولا صيفط الزبل بوا كاع extérieur. والله هذيك وكان فيها شي كواريزما تيصيفطها extérieur ولا شي مودريتش، والله ما يضحك معاها، اقسم بالله ما يضحكش معاها هنايا مودريتش ولا كواريزما. بيت يصيفطها extérieur بحال واحد البيت ديال مودريتش على فالونس، واحد البيت ماركاه على فالونس في السوبر، صيفطها extérieur ما ضحكش معاها. المراوغة، التمرير هنا، التسديد. ردها لابو الكره، ابو الكره ما عنده كيدير لها، هذه صعيبة، هذه ماشي يدير ابو الكره. شوفوا la passe الخنوس، شو الخنوس كي غيخرج حكيمي وبار. عملية التمرير البينية ذكية ممتازة. هذه راه بيت أصاحبي. contrôle. هذه راه حشومه تضيع. دابا انا بالنسبة لي هاد الكواري حشومه يضيعوا والله. هي. les joueurs ما كيعاونوش المدرب والله، والله حتى غنتقصاو بسبب التضييع. On n'est pas efficace. On n'est pas efficace devant les cages. On finit pas les actions. Monsieur Wehbi, on a un problème devant les cages. دير ديك اللقطة ديال الطاوسي، حنا عندنا مشكل مع الشبكة، اليوم في l'entraînement غنخدموها قدام الشبكة. قولها لهم في l'entraînement، الله يكثر خيرك. راه الطاوسي واخا هكاك راه ماشي حمار، راه فاهم. الله يكثر خيرك، غدا في l'entraînement قول لهم هاد اللعيبة حنا عندنا مشكل قدام، غنخدمو غير قدام الشبكة اصاحبي. ونطاكي لهم لي تشيرو كيضيعوا ضدو. لا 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 لا، الكرة أبت الدخول. ولكن راه quelle assist de الخنوس، quelle assist خويا الخنوس، و quel appel de balle حكيمي. حكيمي خويا تبارك الله عليك، والله تبارك الله عليك حكيمي. الدراري الا ما خفت نكذب من احسن les arrières droits tactiquement، كيفاش كيفهم فين خصو يمشي وداكشي، واخا يقدر يكون احسن واحد الله اعلم، ولكن يقدر، انا كندوي بعدا tactiquement، يقدر يكون احسن arrière droit tactiquement. كيعرف فين كيعرف يمشي l'espace، واش فهمتي؟ كيعرف يمشي l'espace اللي خاوي. عملية التمرير. واعر حكيمي والله تا واعر، غير هو هادي حكيمي راه خصها تماركا، هادي ب gauche خصها تحط في premier poteau، بيت ضربها في premier poteau ماشي deuxième poteau، premier poteau تكون ماركيتي. اباه راه ما غيماركيش، اباه ما ماركاش اكس مربع غادي يماركي هادي. سبلوكس افتخرك شي joueur بيان سبلوكس. كرة وصلت إلى أشرف بخارج القدم. زوين. تمريرة ممتازة. صيفطك تلقاو تزيدوا les touches، اش كاينين des touches غير زايدين راسك. والسلام أجمل وفتح يلا سير. الخنوس هنا في ال contrôle، يتقدم بلال، بلال. وهذا البيت. بلال. تشيرو طلقها حوا معلم حكيمي، والله حتى معلم حكيمي هو اللي بداها باش تعرفوه. شوف شوف بحال حال عطاها الحكيمي، حكيمي دار contrôle لعبها لل half space لابراهيم دياز اللي داير l'appel de balle واعر. وصلت الى اشرف. إيه باش تعرفوا تبادل الادوار، راه عندنا الدراري لما كنديروا ديك ديال المركزية، كل واحد كيبقى يمشي بلاصة الاخر، كعبي يطيح بلاصة ابراهيم دياز، ابراهيم دياز يدخل بلاصة الكعبي وهي غاده. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هاد اللعيبة زوينة من وهبي، زوينة كيعطيهم la liberté يديبلاصاو كيف ما بغاو. خارج القدم بداها حكيمي وسالها حكيمي. تمريره ممتازة والسي معلم خويا حكيمي واعر. جول موعد، يصحح المسار، يصحح المسار. الله يتا معلم، معلم حكيمي، معلم تبعتي ال deuxième ballon. هذا هو المية. شو لا تشيرو اصاحبي، لا تشيرو باغي يهرب من صونا اصاحبي. المرور العرضي. معلم شادي رياض خويا، معلم كينغ. الدفاع يتدخل، دفاع. ها انت شنو هي دابا؟ ودابا انت اخويا كتقول لنا ما تدويوش عليا، واخا بلاتي شنو هي هادي؟ خويا ابراهيم دياز، انت راسك، انت راسك اخويا. شنو هي هادي؟ دخل اخر لحظه. هادي اللي درتي، هاد اللعيبة اللي درتي دابا ديال هادي، شنو هي هادي؟ بالعرضيات اللي تشكل. ومشكلة ما كاين aucune réaction après perte de balle، حيت السيباري راه عطاك كره وانت بوحدك. شنو هي هادي؟ هادي انا بالنسبة لي نقول لك شنو هي، زمله. هادي زمله منك، زملتي. انا بالنسبة لي في هاد اللقطة راك زملتي، نقول لك بالضبط شنو درتي. البعض. حيت هادشي راه ما كيدارش، باش نقول لك اللي كاين، هادشي راه ما كيدارش. شنو هي دابا هاد l'action؟ ما عمري شفتها انا. عطاه passe وبقى كيشوف فيها بحال هكا، بالون حداه وكيشوف فيه. بامكانه يطلق passe، فهمتي، يهزها فوق ال défenseur، يهزها فوق ال défenseur ويصيفطها هنايا، يصيفطها للسيباري. شو بقى كيشوف فيها؟ ما شنو كيساين، ما فهمش شنو كيساين. بالعرضيات في الاخر دار ليه بحال هكا إيه. اللي تشكل. لعبوا ولا سير التحوى، لعبوا ولا سير التحوى، تفرعوش لنا كرنا، تبقاو تفرعوا لنا كرنا. في الاخر فاش دوي عليك صيفطنا حنا الاخر يقول لك علاش كدوي، علاش كتمدوش عليه بالخير. الصعوبات على دفاع المغرب، هذه كره تسديد. الله هو سمر الزمن بو فتحي راه ما كتجبدش هادشي. ابراهيم دياز واش معول على فتحي؟ فتحي راه حلاها، فتحي راه هز رجليها، راه ما غتجبدش لك هادشي. واش كتستنى من فتحي يجبد frappe في 90؟ زبيله جبدها ومتيريها عزوه. صراحة هدف رائع لزيدان. انا بالنسبة لي هاد l'action بونو لا يلام، frappe مقوده ما عنده ما يدير ليها بونو، واخا تحط اي gardien ما غيجبدهاش. انا كندوي على l'action ديال ابراهيم دياز شنو دار. هدف بونو. حيت هادي تمرقينا خويا ابراهيم دياز، باش نقول لك اللي كاين، هادي تمرقينا. هادي ما في مدريد انا باقي عقلك درتي la même chose ودرتيها في كلاسيكو. الفعل كانت حاضرة. درتيها في كلاسيكو، باقي عاقل عليها انا. بقيتي كتساين بالون، ديما كديرها، ما كنساينوش ballon، ballon ما كنساينوش، وخصوصا تما الا كنتي غتساين بالون تما طلع تحوى، طلع تحوى، متبقاش تما، ما تجيش تاخد كره من تما. من منتخب هايتي. هاني يا بونو ماشي مشكل، صمروك صمروك يا بونو، هانيا مسكين بونو ديما كيصوروه. لما تشوف الاداء بصفة عامة المنتخب المغربي كان يستحق الفوز. bien جوني سينس، passe واعرة، sorry جوني سينس، passe واعرة هادي. انطلاقة من حكيمي، ماذا سيفعل حكيمي؟ العرضية. ابو الكرة concentré، شي ما حدو حكم هاد ال frappe. ابو الكرة concentré 100%. معلم ابو الكرم، que grande ابو الكرم، que grande ابو الزكوك، que grande. اخيرا بانطلاقه الشوط الاول يا شباب. ناري ابو الكروم كو كان كيجري، عرفتي كو كان ابو الكروم كيجري، ويلي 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 ويلي. ناري كو كان rapide، كو كان rapide الزبي راه يقدر يكون احسن لاعب في العالم ونتحمل مسؤوليتي. غتجيكم غريبة، ولكن اقسم بالله العظيم كو كان ابو الكروم عنده ال vitesse وجري بربي تيلعب في اي فرقه في العالم، راه كوايري. يلا يا شباب. المشكلة ديالو هو هزاز معاه الثقل. الثالث الطريق امامكم، والثالث والثالث. يلا خويا ابراهيم دياز قول لنا انت شنو، ما ندويوش معاك، شنو بغيتي يا خويا ابراهيم دياز؟ بغينا نفهمو حيت ماشي مشكل. هانيه واخ، ها انت شنو درتي عاوتاني؟ شو كي جاتك x مربع؟ اي باش انت تشوف، حيت كتقول لنا حنا كندويو. ها انت شوف اخويا، انا نحيد، انا نحيد الزم لبويا، انا نحيد. ها انت شوف اخويا ابراهيم دياز، شوف اش درتي. يلا يا شباب الثالث الطريق امامكم والثالث. x مربع هادي راه بحال بينالتي، سمعتي لا اخويا ابراهيم دياز؟ هادي بالنسبة لي انا بحال بينالتي ما خصهاش تضيع، نيشان deuxième poteau بيت. وشنو دابا انت واش بغيتي تبقى تحوي فينا وحنا ساكتين؟ واش بغيتي تقلشنا ونبقاو ساكتين؟ ماشي صافي قلشنا اخويا ابراهيم دياز. هادشي اللي بغاو الدراري، اقسم بالله انا je pense هادشي اللي بغاو صافي. ما تبقاوش تشكاو مغاربة، ما تبقاوش تشكاو، خليو ابراهيم دياز يقلشنا كيف ما بغا وحنا ما نتشكاوش. هانيه سير قلش مع كرك، هز لينا رجلينا وضربها، ضربها وتمتع، تمتع اخويا ابراهيم دياز. عندكم الان اظهار كل حيت هذيك راه ما تضيعش، انا هادي ما خصهاش تضيع، impossible تضيع لي هاد l'action. المرة الفارق. هذه الرأسية مبعدة عن طريق اللاعب ديلاكروا، تسديدة ما زالت. ما رجعتش مزيان هادي، frappe جبدها لتشيرو. bien ابراهيم دياز، هادي درتيها زوينه. bien ابراهيم دياز كترجع défendre، تعاون شوية حكيمي معلم. مغربية. بلاتي ما صغرناش اصاحبي، تفو نسينا اصاحبي، نسينا اصاحبي، ما صغرناش اصاحبي، fuck. السرعة على أربعة، الانطلاقة. هادي ما تحاسبوش راه حيت ابو الكروم، كون كان شي joueur rapide OK، ابو الكروم ثقيل ما عندك ما دير. هربة، الهربة من اليمين. اما كون كان شي joueur rapide راه خصو يهبط، خصو يجري بها، يمشي vers les cages، ما يمشيش للجناب، يدفعها وهو داخل، حيت كون دفعها وهو داخل كان الكعب يقدر يمشي على ظهر هذا ويعطيها له قدامه ولا يعطيها لهذا نيشان. اما هو الغلط اللي دار هو انه ثقيل ماشي rapide وبقى غادي الفوق. الهربة من اليمين، الهربة من خصوش يمشي تما، خصو يدخل. اليمين هنا. ودار لينا centre د الكفاته. الكعبي يصعد، الكعبي والعرضية. حتى هذا centre د الكفاته. كاد يسجل في مرمى ايتي. تقلات عليه وعيا، ما عندنا ما نديرو الدراري، راه عيا ماشي الخاطر، والله ما الخاطر. بسرعة. كيقول لي انا حيد. والله حتى كيقول لي حيد انا حيد، قال لي انا حيد. الراسي. وانا كنخدمو في l'entraînement تبارك الله، هادي خدمة l'entraînement bien ويبي bien bien ويبي، هادي ما لاحظتهاش في الماتش عاد شفتها دابا. bien bien الا كنا كنديرو هادشي في l'entraînement مزيان مزيان، نخدمو على les balles arrêtées، حيت الدراري هادي راه مخدومة في l'entraînement ديال انا حيشد هذاك اللي معاه يبقى في premier poteau ويجي الاخر شادي رياض من اللور يمشي premier poteau زوينة. غير هو اخويا شادي رياض هادي راه خصها تضرب البر، ماشي تخرطها، راه déjà كان عندنا واحد تيخرطها عزيز عليه ودرنا بحال هكا، ياك ما انت عزيز عليك دير بحال هكا ولا شادي رياض؟ حيت دير normalement ما كانش خصك كاع توصل عند رحيمي، كان خصك يضربها شادي رياض. دير راسك في اللوغو، واخا دير راسك ماشي في اللوغو اخويا، راه كيشدو بالصورة ماشي باللوغو. رحيمي من قصيد الابداع، بيت واعر من رحيمي، بيت واعر والله. خبر اطلس من بعيد، تلعب هذه الضربة الحرة، تسديد. frappe من أولاحي زوينة، ولكن راه ماشي دري صغير اللي مطاكي، راه عادي يجبدها. ركنيه فيان. ضربني الدراري مشى لي الصوت، اللي كيسولوا واش مريض ولا مشى لي الصوت، ولكن ماشي مشكل. البارح الفرفاره حواتني من رحيم، وزعما ضربني البرد ماشي فرفاره ومرابط، والفرفاره ضربني البرد بالفرفاره. قحبه تمكم سيروا تحواو. هذا رحيم اللي يسول داك السؤال الله ينعز الزمن بوك كاع. يمرر كرة. شو رحيمي نمس، شو رحيمي نمس اصاحبي، والله تا نمس. رحيمي، رحيمي الرابع، اقسم بالله الا نمس اصاحبي. الرابع. معلم خويا رحيمي، هاد البيت بسببك. وين المغربية؟ خطفها ليه نمس اصاحبي. ما خرجاتش حواه. أخير. دابا هنا في الجزائر تيقولوا خرجات برك، خرجات برك، arbitre خرجات برك. جلس صوت القحبه، جلس اش من خرجات برك، جلس صوت القحبه، جلس اش من خرجات برك، كتعرف احسن من الحكام. اش من خرجات برك، اجي نجلس لك في زكوك. قال لك خرجات. في الجزائر ما سكتاتش، الصوت اللي كان مسموع في الجزائر هنا هي خرجات برك، برك راه خرجات arbitre. صوت القحبه، اسمو تجلس اللي باغي تجلس برك ولا زبي. يا خو خرجات، يا خو برك خرجات، هضره تاع زباز. منتخب هايتي، التسديده bien بونو، bien bien. منين جبتي بعد هادي للاشارة؟ هاد الكفرة هادي ما سهلاش، هادي يشكر عليها بونو حيت save مقوده. ولكن اخويا بونو راه حيت كندويو حيت انت عزيز علينا وبغيناك تقدم اداء افضل. البيت الاول ما خصوش يتماركا باش نكون معاك صريح، ولكن هادي save مقوده. بونو. حيت خونا راه فرباها مقوده. اش كيقول هاد باد هذا؟ اش كيقول؟ بلاتي بلاتي نسمع اي صوت، والله يحفظك باش ما نشدش copyright، باش ما نحبش. بونو، بونو، بونو. باد اخويا، واش كتضيع ولا كتقحبن؟ باش نكون معاك صريح، واش كتضيع ولا كتقحبن اخويا باد؟ شنو هي بونو هادي؟ راه الزمنه اخو. صافي اخويا باد، ضيع معاك، كرك ولا عاود كرك اخويا، عاود كرك اخويا، دير اللي عجبك اخويا، دير اللي عجبك، دير اللي عجبك اخويا باد، راك عزيز علينا، دير اللي عجبك. save، والله جا save، اقسم بالله save اصاحبي، هادي save من je pense الدراري هادي من احسن les saves اللي كاينين في ال World Cup دابا. هادي save مقوده. وكاينه واحد ال save اخرى كاينه في الماتش ديال بلجيكا وايران، عاد تفكرت الجول ديال ايران جبد لبلجيكا واحد ال save حدا برا. هو داك l'attaquant داك l'attaquant ديال بلجيكا حمار، حيت خصو يضربها الفوق وضربها لتحت وجبدها له بيد وحده، مقوده ديك ال save. وبالنسبة ليا احسن save في المجموعات هي هذيك، و je pense غياخذ احسن save في المجموعات، وغتكون الثانية هي هذه بونو. فوز آخر للمنتخب المغربي. معلم معلم، c'est bien، والله حتى c'est bien، اقسم بالله. ماشي مشكل الدراري، دزنا ثانيين ماشي مشكل، راه je pense غتيسر، وفرنسا هي غتمشي عند الاخرين، ما تبقاش عندنا والله، وغتيسر باذن الله. البرازيل الدراري نحاولوا ما نديروش البرازيل باش ما تشدناش copyright، حيت الا مشيت درت البرازيل غنطلعوا ال chance ديال تشدنا copyright. اللهم نخليو غير ماتش واحد باش نشوفوا باش ال live ما يمشيش. انا كندوي على الناس اللي غيتفرجوا حتى من بعد، حيت نتوما دابا كتفرجوا live، ترى déjà كتفرج live، راه ما غتعاودوش من بعد. واش فهمتي ولا ما فهمتيش؟ انا كندوي على بنادم اللي غيتفرج من بعد، هذاك اللي غيتفرج من بعد ما غيلقاش ال live، غيفيق في الصباح غيفرع ليا انا كرري، غيجي عندي يقول لي واو القحبه فينا هو ال live، وما في خباروش راه دوزين على ماتش. كنبدا انا اللي نسب. ما.